كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، دعاء عظيم يغفر الله لك به جميع ذنوبك، كما جاء من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن من دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي، اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. عليكم بحفظ هذا الدعاء ونشره، فهو من هدي خير العباد صلى الله عليه وسلم.